لو انت فاكر ان الالماني لغة معقدة ومليانة كلمات طويلة قوي ومحتاج تكون عبقري علشان تعدي بس الA1، فخليني اقولك ان انت محتاج تصحح شوية معلومات. مستوى الA1 دوت مجرد فتح كلام، يعني كأنك بتقول للغة اهلا وسهلا ازيك عاملة ايه. فمستوى الA1 دوت لسه البداية، لسه الافتتاح، ما ينفعش تحكم على اللغة من مستوى الA1. انت لسه ما شفتش حاجة. لا مش قصدي مش قصدي. في الفيديو دوت هقولك الخلاصة من أول ما تبدأ تقول جوتن مورجن لحد ما تخرج من الامتحان وانت معاك الشهادة في جيبك. الفيديو دوت هيكون متقسم ل4 أجزاء. أول حاجة الامتحان بيكون متكون من ايه بالظبط، تاني حاجة وهي مصادر لمذاكرة مستوى الA1، وتالت جزء هتكلم فيه عن خطة 30 يوم تقدر تراجع فيهم مستوى الA1 قبل الامتحان، يعني ايه اللي لازم تراجع وايه اللي ما تذاكرهوش. ورابع حاجة وهي أكتر 3 أخطاء بيعملوها الناس بتخليهم ما يجيبوش درجة كويسة في الامتحان أو ما يعدوش الامتحان. طيب لو تعرفني فأهلا بيك في فيديو جديد، ولو ما تعرفنيش فأنا مروة هشام، متعلمة للغة الألمانية في مستوى البيتزفاي. قبل ما تبدأ الفيديو هات ورقة وقلم واكتب السبب الرئيسي اللي مخليك تتعلم اللغة الألمانية. انت عايز تتعلم ألماني ليه؟ عايز تسافر، عايز تدرس برا، عايز تشتغل باللغة؟ مرفوض نهائيا انك تتعلم لغة جديدة وما يكونش عندك سبب مقنع انك تتعلم اللغة دي، عشان هيجي عليك فترة وتقول لنفسك انا بتعلم اللغة ديت ليه، وهتحس بيأس في نص الطريق، فتفتكر لا انا كنت عايز اتعلم اللغة الألمانية عشان كذا وكذا وكذا، فتضطر انك تذاكرها وتخلصها علشان هدفك الرئيسي. يلا يا صديقي نبدأ الفيديو، يلا بينا. قبل ما تبدأ المذاكرة فلازم تعرف انت بتذاكر لإيه بالظبط، لأن ناس كتير قوي بتذاكر وهي مش عارفة شكل الامتحان بيكون عامل ازاي، وده في حد ذاته غلطة كبيرة قوي. فلازم تعرف ان امتحان الA1 بيبقى متقسم ل4 مهارات: الليزن، الشرايبن، الهورن والسبراشن. أول مهارة وهي مهارة الاستماع، الهورن، بتسمع محادثة قصيرة أو راديو أو أوديو أو حد بيتكلم وهيجيلك عليه أسئلة وانت تحل الأسئلة دي. المهارة التانية وهي القراءة، بيجيلك إعلان أو إيميل أو مقال بسيط وانت بتقرأه وبتجاوب عليه أسئلة. تالت حاجة وهي الكتابة، الشرايبن، ممكن يجيلك فيه انك تكتب إيميل أو تتكلم عن حاجة معينة. ورابع حاجة التحدث، السبراشن، وفي الجزء دوت انت هتعرف نفسك بالألماني وفي الغالب برضو بتوصف حاجة. والامتحان كله على بعض بيبقى من 100 وانت لازم تجيب 60 أو أكتر عشان تعدي الامتحان. طيب خليني اقول لكم دلوقتي على المصادر اللي تستخدموها وانتم بتذاكروا في مستوى الA1. اول حاجة وهي الاساسية ان يكون معاكم كتاب تذاكروا منه او منهج عشان تمشوا عليه. من الكتب اللي انصحكم وارشحها لكم جدا ان انتوا تشتغلوا منها وهو كتاب منشن. كتاب منشن فيه من المستوى الA1 لحد مستوى الB1. بصراحة كده انا اشتغلت منه من اول ما بدأت، بس هو كان سهل وبيمشي معاك واحدة واحدة. وده منشن الجزء الاول في A1 ودوت منشن الجزء التاني في A1. برضو كتاب نتسفيرك نوي انا ما اشتغلتش منه في الاول بصراحة، بس اشتغلت فيه في البيتزفاي وهو مستواه اعلى من منشن بشوية، يعني هو اصعب من منشن. وبرضو ممكن تبدأوا بيه لو انتوا حابين تبدأوا بحاجة مستواها عالي شوية في الA1. طيب خلينا نتكلم عن قنوات اليوتيوب، اتابع ايه واتابع مين. قناة دويتش فيلا، قناة ايزي جيرمان. وحاولوا تتفرجوا على افلام او مسلسلات بالالماني بحيث ان انت بتدخل على ودنك وبتخلي دماغك يسمع كتير الماني فيبدأ يتعود على اللغة. في فيلم اسمه ناكوس باج ودوت مشهور جدا، هتلاقيه على قناة دويتش فيلا او الموقع بتاعهم. الفيلم دوت بيبقى متقسم ل3 اجزاء، في من الA1 وفي A2 وفي الB1. الفيلم دوت لو اتفرجت عليه على الموقع بتاع دويتش فيلا هتلاقيه ان هو متقسم زي دروس، كل فيديو بيبقى عليه درس او قاعدة او مجموعة من الكلمات. طيب لو انت اتفرجت على الفيلم دوت وعايز تتفرج على افلام تانية او حاجات تانية، ممكن تتفرج على فيلم انت عارفه او كرتون انت عارفه بس بالألماني، بس انت تكون عارف قصته وعارف حكايته، فانت بتستمتع وفي نفس الوقت انت بتمارس اللغة. طيب في ناس كتير بتبقى عايزة تنزل ابلكيشنز على التليفون عشان تستخدمها وهي بتذاكر الألماني، فنصيحتي لكم الأولى ان انتم ما تنزلوش دولينجو وما تعتمدوش عليه بشكل أساسي.
ولو عايزين تترجموا فممكن تستخدموا اي واحد من الابليكيشنز ديت، بس ما تستخدموش جوجل ترانسليت في الترجمة. عايزين بس تسمعوا صوت كلمة او حاجة، بس ما تعتمدوش عليه في الترجمة خالص. برضو الابليكيشن دوت لذيذ قوي، هيساعدك جدا ان انت تطور من مهارة الاستماع ومهارة القراءة. ونصيحتي لأي حد لسه بدأ يتعلم اللغة، احفظوا الكلمات بأدواتها، ما تتجاهلوش حاجة زي ديت. هي حاجة بسيطة، بس لما تعلوا شوية في المستوى مش هتبقى حاجة بسيطة خالص. ما تهملوش الأدوات، ما تهملوش الأدوات، ما تهملوش الأدوات. دلوقتي انت خلصت المستوى وفاضلك بالظبط 30 يوم على الامتحان. تعال اقولك في كل اسبوع تعمل ايه بالظبط علشان تبقى ضامن الامتحان في جيبك. في اول اسبوعين هتاخد المنهج اللي انت كنت ماشي عليه وتقسمه على 14 يوم، بحيث ان كل يوم تراجع الدرس او درسين، فعلى نهاية الاسبوعين هتكون رجعت الكتاب كله. اهم حاجة في المرحلة ديت ان انت ما تستسهلش وما تجهلش اي درس. حاول تفتح كل الدروس وتراجع على كل القواعد وكل الكلمات اللي انت اخدتها. في تالت اسبوع حاول تبدأ تحل امتحانات معتمدة من مواقع رسمية زي مثلا موقع معهد جوتا. دي تعتبر اهم خطوة، علشان انت كده بتكسر حاجز الخوف بينك وبين انك تحل امتحانات، علشان ما ينفعش تحل اول مرة امتحان في يوم الامتحان. حل امتحانات كتير، بس اهم حاجة حاول انك تحل الامتحان في وقته المحدد. انت كده بتدرب نفسك وبتتعود انك تحل الامتحان في وقت قليل. في الاسبوع الرابع اللي هو الاخير هتحاول تحيط نفسك على قد ما تقدر باللغة. حاول تسمع بودكاست بشكل يومي او تسمع حاجات الماني او ناس بتتكلم الماني بشكل يومي. حاول تتكلم مع نفسك قدام المراية، عرف نفسك، اوصف حاجة، اتكلم عن حاجة، بس حاول تخلي اللغة تكون على لسانك. الاسبوع دوت ما تضيعهوش انك ترهق نفسك وتحل امتحانات وتراجع. حاول تحيط نفسك باللغة بحيث ان اللغة تكون على لسانك في دماغك وتكون جاهز للامتحان، عشان انت كده كده خلاص رجعت وعملت اللي عليك. اهم حاجة يوم الامتحان انك تكون نايم كويس، وحاول تصحى بدري، افطر كويس، وحاول تشرب مية على طول. ما تحاولش تروح بدري، اوعى تتأخر، عشان دوت هيرجع عليك بعائد سلبي، يعني هيحطك تحت توتر وضغط. دلوقتي وصلنا للجزء الاكثر اهمية في الفيديو، علشان دوت اللي هيعرفك ويخليك تاخد بالك من الاخطاء اللي اغلب الناس بتقع فيها. أول حاجة، إياك ثم إياك ثم إياك تذاكر الكلمة لوحدها. لما بتحفظ الكلمة لوحدها من غير جملة، فأنت ما بتعرفش أوقات تستخدمها، أو ممكن تتنسى من دماغك لأن أنت مش عارف تستخدمها إمتى. كل فعل، كل كلمة، كل صفة حاول تستخدمها في جملة، حتى لو جملة بسيطة هيفرق كتير. تاني أشهر خطأ وهو إن أنت تنسى مهارة الإسبريشن، التحدث. اوقات كتير بنركز قوي على الورقة والقلم وان احنا نقرأ وان احنا نكتب، وبننسى اصلا ان احنا بنتعلم اللغة ديت علشان نتكلمها. اوعى تنسى مهارة التحدث، لان دي من اهم المهارات اللي لازم تطلع بيها من تعلم اي لغة. زي ما بتحل كتير، زي ما بتقرأ كتير، زي ما بتسمع كتير، برضو اتكلم كتير. حاول تمرن بقك ولسانك عن هما ينطقوا اللغة. تالت خطأ، ان انت بتراجع كل حاجة قبل الامتحان مثلا بيومين 3، وده ما ينفعش خالص. ان انت تقعد قبل الامتحان 10 ساعات بتدح وبتكتب وبتقرأ، بس كل دوت مش هيلحق يدخل جوه دماغك وتلحق تستوعبه قبل الامتحان. بلس ان دوت كمان بيخليك متوتر وقت الامتحان، فمش بتعرف تركز وتطلع كل اللي انت دخلته الفترة الأخيرة. وبلاش تحط دماغك في ضغط قبل الامتحان على طول، علشان دوت مش هيساعدك خالص. كل الكلام اللي انا قلته دوت انا بقول علشان انا مريت بيه، وعايزاك تدخل الامتحان وانت متأكد ان انت مذاكر وجاهز جدا للامتحان. وفي النهاية الA1 دوت مش حاجز، بل ده باب جديد بيفتح لك طريق مختلف، سواء سفر، سواء شغل، سواء عايز تتعلم تكمل دراستك بره. وبرضو اوعى تنسى ان اللغة ممارسة، فانت مش داخل تحفظ كلمات، داخل تحفظ قواعد، لا انت داخل تتعلم لغة عشان تستخدمها. يعني اغلط براحتك، اتعلم براحتك، خد وقتك، بس اهم حاجة ما تقلقش لما ما تلاقيش نتيجة، ما تقلقش لما تحس ان انت المفروض مستواك يبقى اعلى من كده.
اهم حاجة الاستمرارية، طول ما انت ماشي خطوة بخطوة هتوصل للي انت عايزه حتى لو مش شايف نتيجة دلوقتي. وبكده انا خلصت الفيديو، واتمنى لك كل التوفيق والنجاح في رحلتك الجديدة. تشيس.